السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم عالم منيا مباركي. اليوم البنات بغيت نشارك معكم واحد الحرشه اللي كتجي لذيذة وزوينه بزاف. قبل ما نبدا في المقادير كما ديما كنبغي نشكر البنات كاملين اللي كتدخلوا عندي للقناة وكتخليو لي التعاليق الزوينة، شكرا لكم بزاف. ندوزو على بركة الله في المقادير. هنايا البنات عندي ليها السميده رقيقه، نص كيلو ديال السميده رقيقه، عندي نص كاس ديال الزيت، كاس ديال السكر سنيده. ما ديروش كاس كامل، ديروا غير كاس لاروب ديال السكر سنيده. انا كيبغيوه ليا حلو، كيبغيو هاد الحرشه كيبغيوها حلوة البنات. عندي معلقه كبيرة ديال الزبدة، عندي واحد شوية ديال الملحة، معلقه كبيرة ديال الخميره حبيبات، جوج ساشيات ديال الخميره ديال الحلوة، واحد الساشيه ديال السكر vanillé، وعندي البنات نص لتر ديال الحليب اللي درتو كيدفى. ضروري ديروا الحليب يكون دافي ماشي يكون بارد. هنايا البنات في هاد الجبانيه غندير الملحة، كما كتشوفوا غندير هاد السميده، ديروا الزيت، كتجي زوينة البنات هاد الحريشه. غنديرها انا في الفران. وغنديروا الزبدة، السكر، غنخدمهم البنات مزيان بيديا. واخا الزبدة انا راه يلاه خرجتها من الثلاجة، خاصها تكون في الحرارة ديال المطبخ باش تبسبس معكم هاد السميده مزيان. معليش ضروري من هاد الطريقة باش السميده كلها تشرب ديك الزبدة والزيت. ضروري البنات كيف قلت لكم تخدموها مزيان. هنايا البنات بعد ما بسبستها مزيان غندوز ناخذ هاد الخميره، غندير معاها واحد شوية ديال الحليب، وغنخليها تذوب ليا واحد شوية. غندير هنايا هاد الساشيه ديال السكر فاني، وغنديرو خميره. هنايا البنات بعد ما دابت ليا الخميره غنزيدها على هذا الخليط، وغنزيد هاد نص لتر ديال الحليب كامل. كما كتشوفوا غنخلط. في هذا الوقت الفران راه سخون 180 درجه الفوق والتحت. ضروري الفران يكون سخون باش ما تشربش ليكم هاد السميده. صافي البنات بعد ما خلطناها مزيان، هنايا خديت هاد المول. الا بغيتو ديروا غير المقله ديروا المقله صافي، وغنكب فيها هاد الخليط. بسم الله. صافي ونوزعها على هاد المقيل. صافي دابا غندخلها الطيب وغنرجع معاكم باش غتشوفوها كيفاش جات. صافي البنات بعد ما طابت ليا الحرشه ديالي كتجي على هذا الشكل. هنايا البنات خديت دانيت ديال الشكلاط غنديرو من الفوق، كتجي محمرة وكتجي زوينة البنات، غير التصوير راه ما عاطيهاش الحق ديالها. صافي غنوزعو عليها كاملة. بغيتو تخليوها غير هكاك راه تخليوها غير هكاك، ماشي ضروري ديروا ليها هاد دانيت، تقدروا ديروا ليها غير ال confiture والكوك حتى هو كتجي به زوينة. صافي البنات دابا غندير لها الشكلاط من الفوق. هادشي كيبقى غير تزيين البنات، كل واحد كما قلت لكم باش ما بغيتو تزينوها تزينوها، الاهم وهي راها كتجي زوينة البنات. صافي غنحاول نوزعو على هاد الجوانب ديالها. يعطي واحد المنيضر زوين ومذاق حتى هو كيعطيه ليها زوين. صافي وهذا هو الشكل النهائي ديال الحريشه ديالي ديال اليوم، كتجي غزاله البنات. نتمنى منكم تجربوها كما ديما. الا جربتوها وعجبكم الفيديو ما تنسونيش من اللايكات ديالكم، الاشتراكات ديالكم، ال partage الفيديو. بالصحة والراحة وبسلامه عليكم. فيديو قادم ان شاء الله.